صندوق النكد الدولي بيحذر مخاطر تهدد اقتصاد منطقة الشرق الأوسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد من فيديوهات اقتصاد 360. قبل بقى ما نغوص في أرقام الاقتصاد وتوقعات النمو، خليني أسألك سؤال بسيط: هل الاقتصاد العربي فعلا طالع من أزمة ولا لسه في طريق طويل؟ كمان سؤال تاني: ازاي اقتصاد بلدي اللي هي مصر وسط كل الازمات العالمية والاقليمية اللي حوالينا يقدر يثبت قدامه؟ النهارده في حلقة النهارده هتكلم معاك عن ارقام رسمية لصندوق النكد الدولي واخر توقعات النمو في الشرق الاوسط وشمال افريقيا تحديدا. هنعرف ازاي دول الخليج بتقود نمو كبير جدا، وهنتكلم عن وضع الاقتصاد المصري وتحدياته الحقيقية. وكمان هعرض لحضرتك بالمصادر الموثوقة، يعني مش مجرد كلام أنا جايبه لك وخلاص، لا، يعني النهاردة كل أرقام في إحصائيات أنا جايبها لك من صحيفة غربية، وإضافة كمان على ذلك صحف محلية. عاوز تعرف تفهم معايا المشهد العربي الافريقي؟ بس عشان اقول لك، لو اول مره بتشوفني ما تنساش انك تدعمني باللايك سبسكرايب وشير للفيديو، لان طبعا ده بيدعمنا كتير جدا ان احنا نكمل في محتوى اقوى وحصري. حودك بقى الحلوه حصلني. الارقام الاخيره جايه من صندوق النقد الدولي. بتقول ايه بقى؟ ده حسب صحيفه CNBC عربية، بتقول لك ان الاقتصاد في الشرق الاوسط وشمال افريقيا بيتحسن نسبيا، بس يعني بعد سنه صعبه جدا. توقعات النمو ارتفعت من 2.6 من عشرة ل 3.3 من عشرة في 2025. نيجي برضو الصندوق بيتكلم عن التضخم في المنطقة ممكن يهبط من حوالي 12.2 من عشرة لحد 10.3 من عشرة في 2026. برضو على نفس لسان الصحيفة بتقول لك الأرقام دي، لكن في إنذار مهم جدا. حسب التحسن النسبي في المخاطر العالمية، تقلبات أسعار النفط والتوترات التجارية ما زالت قائمة، وده بيخلي الصورة العامة لصورة اقتصاد غير مستقرة. ده على حسب صحيفة الجزيرة. طبعا زي ما انتم عارفين ان اللي ما يتسموش مش مريحين نفسهم، يعني ممكن في اي لحظة تقوم معركة ده بيضرب في ده، الاقتصاد يروح في حتة تانية. لما تيجي تشوف بقى ازاي المنطقة صمدت رغم كل التحديات العالمية، المنطقة العربية تحديدا قدرت تواجه شوية أكبر تحديات اقتصادية في العالم. عندك ضغوط التضخم العالمي، التوترات السياسية، وتقلبات أسعار النفط. رغم كل الدول قدروا يحافظوا على النمو النسبي ده، بس الحمد لله في زيادة في إنتاج النفط واستثمارات عامة في دول الخليج. عندك كمان تنفيذ إصلاحات اقتصادية وهيكلية في بعض الدول لتحسين بيئة الأعمال، وبالأخص مصر. انخفاض التضخم التدريجي في بعض البلاد نتيجة لاستقرار السياسات، لكن برضه لازم نقول ان الوضع لسه هش نسبيا، خصوصا لو اسعار النفط ممكن تنقلب في لحظة، او الاوضاع الاقتصادية يعني ممكن تتدهور. عشان كده انا كنت بقول لك وعلى طول بقول لك في كل فيديو ان الاقتصاد مالوش كتالوج، وبالذات في الايام اللي احنا بنعيشها حاليا. لما تيجي بقى تشوف على زاوية الاقتصاد المصري هتلاقي فيه أرقام حديثة وتوقعات. الاقتصاد المصري كان محط أنظار المؤسسات الدولية، ومع كل ده كونه أكبر اقتصاد عربي غير نفطي ومركز مهم للتجارة العالمية، كمان لوجود ضغوط اقتصادية كبيرة جدا. حسب صحيفة الأهرام أونلاين بتقول لك إن صندوق النكد الدولي رفع توقعاته لنمو الناتج المحلي في مصر من 4.5 من عشرة في السنة المالية 2025 2026 بعد أداء أفضل من المتوقع أول السنة. التقرير نفسه اتكلم عن توقعات بانخفاض التضخم في مصر عن مستويات عالية في السنة اللي فاتت لحوالي 11.8 من عشرة، وده مؤشر قوي ان الاقتصاد بيبدأ يستقر نسبيا بعد ما تعرض لنص ضربتين عالميتين. ايه هي؟ عندك جائحة كورونا
عندك كمان المعارك الأوروبية وأزمة الطاقة اللي اتأثرت على العالم كله. ما تنساش كمان ده احنا اتأثرنا بالمعارك الأوكرانية الروسية. مش بس كده، كمان البيانات الرسمية قالت قبل كده إن هي بتشير لنمو 3.9 في النص الأول من السنة المالية الحالية، مع ارتفاع الاستثمار الخاص والاف دي اي. ده حسب صحيفة عرب نيوز. لما تيجي تشوف بقى التحديات اللي لسه واقفة قدام مصر لحد دلوقتي بتعتمد على الاستدانة من الخارج. يعني مصر اتعرضت لانتقادات من بعض المحللين خصوصا بخصوص ضخم الديون الخارجية والتفاوض مع مؤسسات دولية على برامج التمويل زي صندوق النكد مثلا والخدمات الأساسية والاستهلاك. مش بس كده، كمان التضخم ده له تأثير على المواطن رغم انخفاض التضخم، وتأثير السنوات السابقة ما زال ملموس في القوة الشرائية ومعيشة الناس. التضخم المرتفع بيأثر بشكل مباشر على السلع الأساسية وقدرة الفئات المجتمعية للشراء. لما تيجي بقى تشوف تحديات الاستثمار الحقيقي، في ناس بتقول إن بعض الإصلاحات كانت بتعتمد على إجراءات مالية قصيرة المدى بدل ما تكون إصلاحات هيكلية مستدامة، إن هي تخلق فرص عمل حقيقية وإنتاج حقيقي. لما تيجي تشوف مقارنة سريعة ما بين دول المنطقة، هتلاقي الأرقام المشروحة حسب توقعات صندوق النكد بتوضح تقدم نسبي في دول الخليج زي الإمارات والسعودية مقابل عن دول أخرى في المنطقة حسب صحيفة CNBC أرابيا. مثلا عندك الامارات متوقع النمو بتاعها من 4.8 في 2025، وده خلاص بالفعل حققته. السعوديه حوالي 4%، مصر حوالي 4.3. طبعا مع اختلاف القطاعات، ده قطاع نفطي ده قطاع تجاري زي ما حضرتك عارف. اما تيجي بقى تشوف سيناريوهات المستقبل، تلاقي ان صندوق النكد بيحذر من المخاطر اللي ممكن تهبط معدلات النمو لو حصل تراجع في الطلب العالمي مثلا عن التجاره عن النفط. لكن في نفس الوقت لو استمرت الدول في تنويع الاقتصاد، جذب استثمارات أجنبية، تحسين مناخ الأعمال، التحكم في التضخم والمديونية، ده ممكن يبقى احتمال كبير ان النمو يثبت ويتحسن على المدى المتوسط. يعني ملخص المشهد يا عزيزي المشاهد، الاقتصاد العربي في 2025 بيعيش حالة تنافسية وتحدي حقيقي. في دول قدرت ان هي تبان ان هي اكثر مرونه وتثبت قدامها ان في دول لسه محتاجه اصلاحات اعمق. يعني مثلا عندك مصر في بوست مهم من السيناريو ده، النمو بدأ يتعافى لكن التحديات بتواجهها اكبر من النمو ومحتاجه حلول اقتصاديه ومتوازنه في الاستقرار المالي العالمي. ده كله برضه بعد تحليلنا الارقام والاخبار والتوقعات والتحديات كلها مدعومه بمصادر زي ما قلت لك. لو حابب كمان ان انا اعمل لحضرتك حلقه تانية عن اقتصاد مصر مفصل او الشرق الاوسط بطريقه مبسطه، قول لي في التعليقات وانا اعمل لك الحلقه اللي حضرتك عاوزها. في اقتصاد 360 هبين لك الصوره كامله. ما دام وصلت معايا لنهايه الفيديو، مش هوصيك بقى انك تدعمني باللايك سبسكرايب والشير للفيديو، لان طبعا ده بيدعمنا كتير جدا ان احنا نكمل في محتوى اقوى وحصري. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.